بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحجرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم.